أسعد الله أوقاتكم أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. الفن رسالة سامية، رسالة حب، رسالة سلام، رسالة وئام، نأخذكم بسحرها إلى عالم مختلف، وبأصوات جميلة وكلمات وأنغام شجية نأخذكم في حلقتنا لهذا اليوم، حلقة تمزج عددا من الآلات الموسيقية، فأهلا وسهلا بكم. نرحب بضيوفنا في الاستديو الشاب مرسيل طارش والشاب محمد الجنيد والشاب أصيل السبئي، فأهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا بك إن شاء الله. في البداية نبدأ حوارنا معك مرسيل، كونك مدرب وعازف ناي، ما هو الشيء الذي يميز آلة الناي عن غيرها من الموسيقى؟ أولا أسعد الله مساءكم كل خير، وأرحب بجميع مشاهدين يمن انفورميشن سنتر. في البداية نتكلم على آلة الناي. آلة الناي تعتبر من الآلات النفخية، كما يعني نوصل معلومة لجميع المشاهدين أنه في آلات نفخية، في آلات إيقاعية، في آلات وترية. الناي يعتبر من الآلات النفخية، يعني بتنفخ، أي حد بينفخ في أي آلة بيطلع منها صوت. الناي تاريخه قديم جدا عريق، بس تخصص الناي يندرج ضمن الآلات اللي هي الخشبية أو الخيزران. في آلات نفخية نحاسية، في آلات من أنواع مواد أخرى، لكن بالذات الناي لأنه خيزران فهو من الغاب. فالناي يرجع تاريخه إلى ما عهد قبل البابليين، قبل الفراعنة، آلة قديمة جدا صنعت من آلات الخيزران، لها آلية معينة في النفخ، يعني كل آلة نفخية لها أسلوبها، فالناي يعني لها طريقة في النفخ من أجل أن تصدر الصوت كذا. فبداية الناي يعتبر من الآلات المهمة في الأوركسترا العربية بالذات، تندرج من ضمن اليخت الشرقي يسموه، يعني معك القانون والناي والكمان والعود وبعض الآلات تعتبر يخت شرقي يسمى، يعني آلة شرقية تصدر من الأصوات العربية الأصيلة، مثل النغمات اللي فيها نغمة كاملة ونص نغمة وربع نغمة وثمن النغمة. الأثمان هذه النغمة، ثمن النغمة اللي تفاصيل الموسيقى العربية بالذات الأنغام اليمنية والتركية والبصرية وغيرها تدخل فيها الناي بشكل قوي جدا. يعني محمد، العزف أو التعلم على العزف على الآلات، برأيك هل كلها بتكون بمدة معينة أو إنه في آلة أسهل من آلة في التعلم؟ هي أول شيء الموهبة عند الشخص أو الرغبة عند الشخص في تعلم أي آلة. يعني بعضهم هم صغار عندهم هواية، عرفت كيف؟ يعني صعب إنه عنده، ما فيش عنده هواية الشخص تعلمه على آلة موسيقية. إذا عندك هواية أذنك سماعية الموسيقى فتتعلم، أما الآلات الموسيقية ما هوش من جو تعلمها. صحيح. يعني اللي إذن موسيقية عنده بيتعلمها، عرفتي يعني. أيوة. طيب الأقصر مدة ممكن يتعلم فيها على حسب الشخص الموهوب؟ على حسب الآن، على حسب الأذن الموسيقية. لا أيوة. على حسب زي ما قلت لك الآن رغبة بعضهم يجلسوا سنين وهم يتعلموا على اجتهاد الشخص. صح، على اجتهاد الشخص، على رغبته ومثابرته في الموضوع، وبعضهم شهر شهرين وكنت مسك لك آلة العود وعزف. أنا في عندي بس موضوع وش يوضحه مهم. وطبعا اكتشف العلماء، اكتشف العلماء اللي هم مختصين في الدكتوراه في الموسيقى، اكتشفوا انه كيف انه يكون واحد اذنه موسيقيه، او انه كيف يكتشف الآلات. قالوا انه تصميم القوقعه للاذن، يعني انت مثلا كيف واحد يحب الكمان او يحب الناي او يحب العود او يحب الطبل، يقال انه تردد الصدى حق الآلة يوصل للأذن، القوقعة الأذن لكل شخص استقبال التردد المعين ينقدم إذا كان الآلة وترية أو الناي، عفوا وترية أو نفخية أو إيقاعية. هذه من ضمن التردد السمع. يعني مثلا أنا وعندنا صغير في البطن الأم الجنين يسمع إذا كان أوترية أو تريك، فيفرق هذا. فدرسوا في الموضوع أنه اختصاصهم في استقبال الأذن للترددات الصوتية، ظن أنه شاف الآلة حبها، لا السمع أكثر شيء. أصيل، احنا في لقاء عملناه معك من قبل تكلمت ان انت بتعزف على اكثر من آلة موسيقية، فايش هو الاختلاف بين كل آلة وآلة، وايش اصعب آلة ممكن الشخص يتعلمها؟ طيب مبدئيا شبيه زي ما قلنا انه الآلات تنقسم لآلات غربية وآلات عربية. الآلات الغربية اختصاصها في التون الكامل والنص، العربية تون كامل ونص وربع وثمن. فبيكون هنا الموضوع أصعب شوية لأنه فروعه أكثر، تفاصيله أكثر، الأمور اللي يعني يهتم فيها أو يختص فيها كثيرة جدا. معك الآلات اللي هي يعني سهلة في التعلم زي الجيتار، زي البيانو،
هي تعتبر آلات بسيطة للتعلم، يعني إن الموضوع تاخذيه بالسهل. تصعب شوية الأمور لو رحت لجهة الآلات العربية زي العود، الفلوتريات، القانون، الكمان. هنا يصعب الأمر أكثر. ليش؟ لأنه في نسب ومسافات صغيرة، فتخلي عندك الأصوات اللي تخرج أكثر، يعني فيصير الموضوع معقد نوعا ما. فممكن تقولي إنه الآلات الإلكترونية الآن هذه الأورج والبيانو سهلت كثير تكون على الآلات سهل فيها السلم بسيط، أما يعني الآلات الوترية صعبة شوية. مختصر اليخت الشرقي يعتبر من أصعب الآلات. طيب آلة الناي تحتاج إلى نفس. أيوة أكيد. هذا يعني من أهم الأشياء اللي تحتاج إلى نفس. بالإضافة إلى هذا السؤال يعني اكتسح الشاشة والعالم إنه ناي وآلة نفس ضروري نفس. أيوة. مش نفس كبير، لا بالعكس، يعني الناس عندهم فكرة بعد غلط إنه لازم رئة كبيرة. لا مش ضروري يكون معك كومبريشن حاجة تعزفي ناي، لا بالعكس الموضوع أسلوب النفخة. يعني في بنات يتعلموا ناي، وفي كبار السن وفي أطفال يعزفون ناي كمان. يعني الرئة بالنسبة للأعمار مختلفة، لكن النفخة صحيحة، نفخة خفيف، بس الزاوية اللي ينفخ فيها الناي هي صحيحة. بس هل لازم اللي يعزف الناي يعني يكون صوته حالي يعني؟ والله لازم يكون إحساسه حالي. أكيد أغلب الآلات الموسيقية بتتطلب إنه زي ما قلت يكون في أذن موسيقية علشان أنا أقدر أوصل الموسيقى بشكل جيد. أضيف إلى ذلك يا عليا إنه العازفين الآن الآلات مرسيل وأصيل، وأنا كمان كوني فنان طبعا بدرجة أساسية لازم هناك أننا أكون أذني إيقاعيا زمنيا، ولا ما حد يكون عازف إلا إذا كان هو إيقاعي. صحيح. لأنه 50% من الأعمال تعتمد على الإيقاعات. 50% زمنيا، يعني زي ما حتى خطوتك أو لازم تكون زمنيا، وإذا ما بتكونش عازف بتاتا. لأنه بتكون في آلات كثيرة، فلازم كل الآلات تكون مندمجة بشكل صح، وتكون تحت معيار إنه ما فيش خروج للحن. ولذلك في بعض الناس يتعلموا العود، يتعلموا ما فيش معهم ضبط زمني في أذنهم، ما يقدروش يعزفوا. كلهم بيعزفوا صح بس مش مرتب، فيطلع عزفك غلط أحيانا. الزمن مهم. طبعا الأغاني التراثية ما زالت إلى الآن لها طابع خاص عند كثير من الأشخاص، حتى شبابنا أو الجيل الجديد ما زال إلى الآن ما تطور أو مهما حصل من تطور، إلا إنه الأغاني التراثية بيكون لها طابع خاص. ففي أغانيك يا محمد، هل بتحاول إنك تأخذ الألحان التراثية اليمنية القديمة، أو إنك بتحاول إنك تخلط ما بين الأغاني التقليدية القديمة والأغاني الحديثة؟ طبعا لو تكلمنا في المجال التراثي واسع، بنتكلم على أنا طبيعتي يعني أغني الدان الحضرمي، ولا زلت أغني الدان الحضرمي، بس المشكلة أن المستمع كمان شيء يسمع الجديد. عرفتي اللي سمعوها الآن في الخليج اللي متطورة بآلات موسيقية كثيرة، مثلا الآن التراثية الآن الصنعاني بالعود وبالصحن فقط. فكيف التجديد الآن؟ بعضهم ما يتقبلوش التجديد. في شريحة كبيرة جدا ما تقبلش التجديد. دخول الآلات الجديدة الآن زي ما قلت لك ما تقبلهاش المستمع، لأنه تعود على شيء تراثي، يقول لا غناها الحارثي كذا، يحس إنه يطعن في التراث. هو لا بالعكس، متعصبين نوعا ما أو مشدودين للهوية التراثية. بس نحن زي ما قلت لك الشباب لا زلنا نتغذى بالتراث. لأن العالم الآن في تجدد، العالم في تجدد، ما يمنع إن التراث يظهر للناس بشكل حلو. صحيح إن إحنا نجدد أو نضيف. مثلا في كثير من الأغاني اليمنية أضيفت لها توزيعات جديدة أو وزعوا فيها أشياء جديدة، وكانت يا سلام ما زالت محتفظة بالطابع الخاص للأغاني التراثية القديمة. فنقدر نقول إنه حتى إذا في تجديدات فهي تعتبر إضافة. فزي ما قلت لك هو الآن نتكلم على اللي سبقونا من الفنانين. أبو بكر سالم طبعا جدد في الغنية الحضرمية، جدد في الغنية الصنعانية كمان. زي ما قلت لك أحمد فتحي كمان اللي خرج، موسيقيين قدامى. فالمشكلة أنه في منه قبول وفي منه في رفض يعني. فلازم نواكب العصر، ولازم ما نغيرش ونرضي المستمع كمان، إنه ما نغيرش بتاتا في الموضوع. الجمال في فكرة التجديد إنه ما نخدش في الهوية. بالضبط. فإذا في تجديد ما يخدش في الهوية، بيقدمها بشكل جميل ويكسب شريحة جديدة من المجتمع أو جمهور جديد سواء داخل أو خارج البلد،
هذا مطلوب. يعني التجديد مش تغيير للهويه، التجديد يعني اضافه يعتبر. صحيح. التراث زي ما والله ما تضيف طبعا في حاجه كمان يعني عليها في ظل الظروف الراهنه. نحتاج إلى معاهد موسيقية، نحتاج إلى دورات موسيقية في النوتة، قراءة النوتة. طبعا اللي عزفوا برا أبو بكر سالم لما خرج مع أحمد فتحي طبعا الموسيقى درسوا في معاهد خارجية، دمجوا مع الموسيقى الخارجية في خارج اليمن. للأسف نحن كثير من الشباب المبدعين هنا موجودين لا يوجد لهم الفرصة ولا المنح الداعمة للموضوع. أنا بجيب لك باختصار وقاطع. نحن الآن في اليمن أو في صنعاء أو في غير محافظات يعرفوك الناس أوكي، بس لما تخرج خارج اليمن هنا يبرز مهمتك إنك تخرج التراث. طيب أنا كيف إني أتطور من هنا؟ يعني لازم إني أخرج خارج اليمن عشان أتطور. هذا الفنان يعاني من بقوة. داخل بلادنا أوكي عرفنا فلان إنه يعزف ناي، أخرج خارج 1000 واحد عازف ناي، لكن أنا اللي بحمل هوتي. بس كيف إن أنا أطور نفسي بالبلاد؟ لازم في أطراف كثيرة ممكن تساعدنا في البلاد حقنا. صحيح. ترسم حتى في دروس موسيقية خاصة في المنهج الموسيقي اليمني. زي ما قلت لك للأسف إنه في حاجات نوتات خارج اليمن مش موجودة عندنا هنا فريدة، بس كنا نتعلمها بأسس علمية موسيقية. في أغاني يمنية خارج ما يعرفوهاش، لما يسمعوها يقولوا واو. صحيح. طيب صحيح. نوتها ايش حروفها؟ العالم يتعامل بالنوتة. طيب تراثي انا اذا ما نوتوش كامل كيف بيفهم الغرب؟ فلازم هذه مهمة جدا انه التراث اليمني يتنوت في نوتة. افهم من كلامكم انه احنا محتاجين انه حتى في مدارسنا ان احنا كل الاطفال مثلا الموهوبين اللي عندهم موهبه في الفن نبدا احنا نعلمهم زي ما تكلمتم كيف الاساسيات او التربيه الموسيقيه. منهج الموسيقى موجود في المدارس كان سابقا، للاسف انعدم، اندثر. وما زلنا بنقول احنا محتاجين الى معاهد تاهيليه. يعني معاهد تدريبيه وضروريه يعني في اليمن، وزي ما قلت لك الفن واظهار الفن اليمني بشكله المرموق. طيب أصيل سؤالي لك. كثير من الشباب زي ما تكلم مرسيل وتكلم محمد عندهم موهبة جدا رائعة، ولكن للأسف بسبب الأوضاع ممكن الاقتصادية المادية ما بيستطيعوش حتى إنهم يخرجوا للخارج أو إنهم يتعلموا أو إنهم كمان يشاركوا في مهرجانات في مسابقات حتى مش قادرين. فممكن أنت تقول لي أو تقيم لي مدى الوضع الفني الموجود حاليا في بلادنا، وماذا يحتاج أو ماذا ينقص الفنانين في بلادنا؟ طيب شوفي، أولا سواء شخص حابب يتعلم أو هو أصلا فنان أو فنان مشهور، كلهم يعانون نفس المعاناة. حكاية إنهم يقدروا يخرجوا لبرا أو إنهم يوصلوا للجمهور الخارجي. هذا بسبب الوضع الراهن اللي احنا فيه، وضع البلد نفسه. يعني نواجه صعوبة جدا إن احنا نتنقل بين المحافظات عندنا، يعني غير الخارج البلد. هذه مشكلة كبيرة جدا. فاضطر كثير من الشباب إنهم يلجؤوا للسوشيال ميديا. السوشيال ميديا توصل الصوت بشكل جميل جدا. صحيح. والمساحة حلوة وللنقاش وقبول الرأي والرأي الآخر. ممكن أقدم حاجة فيها ما تعجبش الجمهور. صحيح. بتقبل الانتقاد منهم وباخذ بنصائحهم، بشوف الشيء اللي يحتاج تعديل وكذا. بس في حاجة مهمة أشياء أصيل إن كل فنان يوصل رسالته بالذات التراث اليمني بشكل صح أو غلط. يعني أنا فنان يمني فصوتي كويس أو عزفي بس ما وصلت بطريقة غلط، فالعالم الغربي يوصل لليمن عن طريق هذا الشخص بشكل غلط. اليمن هذه اليمن هو بشكل غلط. هذا مهم. هنا المفهوم الخاطئ عندنا شوية إنه في حكاية إنه خلاص إنه هذا الشخص هو يمني قدم فن، خلاص هذا الفن اليمني. هذا فنه يمثله لمسته وبصمته هويته. ممكن يعني هو يقدمه يمثله أو فكرته، هذا الشيء يخدمه حلو لصالحه. ما قدموش بالشكل المطلوب ممكن يتعدل مع الوقت، برضه هذا الشيء حلو. لكن الفن اليمني غني عن التعريف، هذا هو. صحيح. نحتاج إنه يكون في توازن ما بين إن إحنا نقدمه بثقله زي ما هو بالموروث بشعبيته بتفاصيله الجميلة، ونقدمه برضه بالحداثة عشان الجمهور اللي يبحث عن هذا الشيء يلاقيه واللي يبحث عن هذا يندرج في ضمن وزارة الثقافة التوثيق. إنه الأصل يرجع الناس للأصول. طيب نرجع لموضوع لما نتكلم على إنه السوشيال ميديا وأصبح كثير من قنوات اليوتيوب زي ما تكلمت في شباب ممكن إنه بيكون عنده موهبة بسيطة في العزف أو إنه لسه بيتعلم، ولكن عنده إمكانية إنه يوصل صوته عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي. وفي شباب
موهوبين وموهبتهم بتكون كبيرة جدا، ولكن للأسف نقدر نقول الموهبة هذه مدفونة ومش لاقي دعم إنه حتى يوصل صوته. فزي ما تكلم إنه في بعض الأحيان بتتاخذ نظرة من شخص معين ممكن قدم شيء بشكل خاطئ. طيب محمد، خليني أتكلم معك حول الكلمة أو الأغنية. أنت كفنان تبحث عن كلمات جميلة، فهل في كلمات جميلة أو في أزمة كلمات؟ الشعراء مليانين في اليمن خاصة، أقول لك إياها. هنا التوظيف للموضوع فقط، وكما تحدثنا في حلقات سابقة في اللقاء، أنه اختيار الكلام الذي يبث روح المحبة، التسامح، الوئام بين الناس، السلام، زي ما تقول لك تكون كلمات معبرة عن الموضوع. الآن شلني بروح وشلك هذا الكلام هذا. فهي اختيار الكلمات ودعم المواهب موجودة وشعراء ويقولوا كلام، بس من هو اللي يتبناهم؟ إذا قلنا نحن عازفين نحن نروح كل عالم، من يتبناه الموضوع؟ احنا تكلمنا على الفن كموسيقى، الفن كشعر، الفن كلحن، في ملحنين كثير منهم مواهب مدفونة للأسف. للأسف الكلمة موجودة بس كيف توظيفها ودعمها لا يوجد. طيب مرسيل، ايش رايك بالفن الجديد والشباب اليمني الآن الجديد اللي بيغني أغاني الراب؟ والله أولا الراب هو أصلا برضو رسالة جميلة جدا، بس تقبل المجتمع للراب يندرج تحت اللي يوصل الرسالة. بالآخر هو فن، يعني ما نجيش ننتقد الفنون إنه هذا مش متقبل في مجتمعنا اليمني بالذات، رابر أجنبي وحاجات زي كذا ممنوع. هو فن، بس طريقة توصيل الرسالة عن طريق الراب في كبت في الموضوع. تحس إن الراب شوية خشن في توصيل المعلومة، ولكن بأمانة إذا وظفناه بشكل كويس. أنا عندي أغاني يمنية تراثية بالذات أضافوا لها راب، طلعت جميل جدا وتقبلوها فئة كبيرة من المجتمع. بس إننا كيف إننا نوصل رسالة للناس إنه الراب يعتبر فن راقي بس بأسلوب معين أو بإضافة كويسة، بس بحيث إن المجتمع يتقبل الشيء. صحيح. خليني أسألك أصيل، هل في نساء أو بنات عازفة كمان، أو إنه بنشوف قلة بالذات إحنا عندنا في اليمن بالذات للجانب النسوي أو الفتيات بشكل عام، بتكون نظرة المجتمع لهم أو ثقافة المجتمع لهم مختلفة، إنه كيف بنت عازفة، كيف بنت تعزف عود، أو حتى كيف بنت تعزف ناي. فأكيد إنك قابلت فتيات وأنت بتدربهم، هل في إقبال من الفتيات أو ما فيش إقبال؟ السؤال جميل جدا. طبعا مبدئيا آلة الكمان نفسها سواء شباب أو بنات يواجهوا صعوبة فيها. الآلة نفسها ما تقدريش تتمكني منها بسهولة، تحتاج وقت وجهد والكلام اللي يقوله دائما الطلاب تحتاج ذكاء، يعني أكثر من الجهد تحتاج ذكاء تفهمي مفاتيح الآلة نفسها. فهذا يخلي آلة الكمان يعني عشاق أو روادها قليلين جدا بشكل عام. ثانيا موضوع البنات في إقبال كبير على إنه البنات تجيش تتعلم آلة الكمان، لأنه الآلة ناعمة وبنفس الوقت ممكن أستغلها بأسلوب لطيف، أقدم فيها جمل حنينة، فيها حنين حلو و اشتياق وشجن، يعني الآلة تخدم هذا النوع جدا، وهذا الشيء لأن البنات بشكل حلو ويبحثوا عنه. ففي إقبال من هذا الناحية. المشكلة اللي تواجههم بعض الأفكار أو العادات والتقاليد إنه ما يتقبلوش إنه شاب من الأسرة يعزف. إنه تحمل آلة في الشارع. أيوة، هذه كذلك مشكلة كبيرة. ممكن يكون أب، يعني يقول ما أدري إنه شاب صغير قدوا أب ومع أطفال وكذا وينتقدوا شو عامل آلة. أيوة، فهذه المشكلة ما تعالجش إلا بالوعي فقط. الوعي يفهموا إنه الفن مادة في الأساس علمية، هي في الأساس يعني حتى لو في الخارج لما درس كمادة علمية، يعني لما تيجي تحكي في تفاصيل الفن أسس الرياضيات، في الرياضيات في الفيزياء عبارة عن صوت تردد، يعني موضوع معقد. هي مختصة في الروح يعني. أيوة. يعني اكتشفوها في الخارج عبارة عن علاج نفسي. صحيح. علم يعني زي باقي العلوم، زي الرياضيات، زي الفيزياء، زي الفلك، زي علم كامل، بس استخدامه أو تنفيذه مختلف بالشكل. صحيح. والحلو في المكان الفني إنه مش شرط تكون فاهم. أنا كمستمع أو أنا كشخص من المجتمع كلوحة فنية عجبتنا مش شرط أكون رسام عشان أفهمها. صح.
او تلمس. عندك الذوق، انت تذوق في الموضوع فقط انك تسمع ايوه رساله مدحنا زي لغه.